النفاس من ورا اهو زي ما انت شايف، يعني ما تقدرش تفهم حاجات كتيره من ورا. هل ايه اللي فوق دي معموله ليه مثلا؟ الجزء اللي فوق النفستين دول معمول ليه؟ بس الجناح بتاعها زي ما انت شايف، الجناح متني لورا. لما هبعد عنها وبس اوريك الجناح، بص في كم زعنفه، 1 2 3 4 5، خمس زعانف. وزي ما انت لو بصيت كويس فوق كده هتلاقي في فوق حاجة أسلاك رفيعة خالص معمولة، معرفش دول بتوع ايه، ولا ازاي بتطلع دول اللي على جنب دول. دول فرامل الهواء، وده النفاس. طب ازاي بتطلع وتنزل؟ لما تيجي هنا كده، ده بص الجناح ده كله كده، الجناح ده كله بيتفصل، بيتعمل كده اهو. يعني هو كل الهيصه دي، ده مش بص، كله قطعه واحده، ده ما بيتقطعش، ده بيتعمل كده اهو. فدي اللي بيطلع البوز وينزل البوز، واحد يمين واحد شمال. واللي فوق ده الرادر او الدفه اللي بيوديها يمين وشمال. والحته الورانيه دي ملهاش وظيفه غير انها حاجه تانيه، دي تعمل ايه بالظبط معرفش.